سلام الله عليكم. مش هاخد من وقتكم اكتر من 40 او 50 ثانية بالكتير. عايز اقول كلمتين لكل أمة عربية وكل دولة عربية. عايز اقول كلمتين لكل مواطن عربي شريف. عايز اقول كلمتين لكل حاكم عربي شريف. مهنش الاوان يا عرب، مهنش الاوان لكل دولة لسه واقفة على رجليها تبص حواليها وتشوف فين الصح وفين الغلط. مهنش الأوان أن نشوف الدولة بتاعتنا راحة فين وجاية منين. مهنش الأوان أن نوحد صفوفنا. مهنش الأوان أن نلم شملنا. مهنش الأوان أن نوحد الصفوف ونلم شملنا ونبقى إيد واحدة يا عرب. مهنش الأوان. في شارعين في وسط الشرق الأوسط، شارعين دولت باللغة عندنا المصرية يعني حارة ونص، يعني في نفرين اتنين في الشرق الأوسط عامل لنا صداع. مهنش الأوان يا عرب أن نوحد صفوفنا ونجمع شملنا ونبقى أمة واحدة، ونبقى أمة عظمى، ونبقى أمة لنا شأن. مهنش الأوان يا حكام العرب. مش شايفين الجيش المصري ومصر أم الدنيا بتحاجة عليكم ازاي؟ انتوا مش شايفين؟ والله العظيم لو مش شايفين يبقى يا خسارة، يبقى فعلا انتوا عميتوا ما انتوش شايفين حاجة. ما شفتوش كام دولة حوالينا وقعوا؟ ما شفتوش السودان؟ ما شفتوش لبنان وسوريا اخواتنا الاشقاء؟ ما شفتوش ليبيا اخواتنا وحبايبنا؟ ما شفتوش كام دولة وقعت؟ ما شفتوش فلسطين؟ ما شفتوش؟ هتشوفوا امتى يا عرب؟ هتشوفوا امتى؟ يا ريت نوحد صفوفنا، يا ريت نوحد الصفوف. هان الاوان لتوحيد الصفوف. 2025 هتبقى كارثة عالمية في جميع اوروبا، والعرب عايزين نبقى بخير. عايزينكم تبقوا في ظهر مصر زي ما هي في ظهركم وانتم مش شايفين.